Hi guys، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن رح نفاجئ مصطفى بمناسبة عيد ميلاده. بس بديكم تنتبهوا على شغله، انتبهتي انه هالفيديو اول فيديو بعد ما وصلنا 4 مليون؟ Thank you so much. متخيلين انه نحن عندنا 4 مليون شخص بحبونا وبيتابعونا؟ Guys، احنا كثير كثير بنحبكم، ويلا ندخل بالفيديو. بس قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، ضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام وتيك توك وسناب شات وفيسبوك ورابط كلها تحت في صندوق الوصف. وبس يلا نبلش. Guys، اذا انتبهتوا التصوير حلو، اشترينا كاميرا جديدة. تفضل تفضل. تن تراران تراران تن تراران. طبعا مجهز شنطايته وشايفين outfit العيد ميلاد مين انا وياه؟ انا ولين، انا ولين. لا ولين. لين. Guys، هذا يمكن من احلى ايام بحياتي لانه في مفاجآت مثل الفعاليات انا ما بعرف عنها، ولكن قولوا احلفوا انه ما بتعرف. اقسم بالله، بس الصراحة عرفت وين المكان. بعرف. بس ما عرفت، يعني عرفت المنطقة. ايه ايه ايه. بس ما عرفت شو الفعاليات. Okay، عادي عادي، يعني هو لانه كل ما شاء الله 5 بالبيت، كل يوم حدا بيفتح سالفة هاي صار يفتحوا السالفة. ايه، فالرحله رح تكون على ابو ظبي. إيه، بس هي بعرف. Okay. Yes. So اللي ما بيعرف، الرحلة رح تكون على ابو ظبي، رح تكون مقسمة لثلاث اقسام، اشرحي لهم اكثر. رح نكون نحن في ابو ظبي 3 ايام، والنوم رح يكون بس يومين، وبالنسبة لثلاث ايام كل يوم في فعالية، تخيل. من 10 الصبح لل 8 بالليل. No way. والله قد ما بدك. كل يوم، يعني اليوم رح يكون معنا. يلا طيب يلا. فاللي ما بيعرف، مشان ما تقولوا نحن اشترينا له هدايا لمصطفى بعيد ميلاده، بس ورجيهم اياهم ولا لا؟ ورجيهم، يلا واحدة. Wow. قديش حلوة. Okay. طبعا هاي اختياري. Wow. والله هنية طلعت مسوية يا جماعة الخير. Guys، من زمان المسوقة طبعا، يعني اذا ما بتعرفوا. Ready؟ Yes, I'm ready. Let's go. وكمان بما انه مفاجأة، مو لانا رح تسوق ولا مصطفى. راح اسوق ولا لولو رح تسوق، رايحين مع driver. تخيل لهالدرجة متفاهمين. وين رايحين؟ أبو ظبي. صح، اعطيها high five. Guys، مثل ما شايفين هلا احنا جاهزين وشلنا هاي على راسنا لانه رايحين على مكان كثير خطير. وين؟ كنت تطاير. Yes. وين المكان؟ فاول مكان رايحين عليه. ليك يلا يعني. جاهز؟ يلا. لازم اقول لانه هلا طالعين بالباص. مسح مسح. رايحين على فيراري World. Oh my God. صار اليوم بيعرف نحن هلا ب Yas Island. شكرا كثير على هالاستضافه. Oh my God. Oh my God. رح نعمل. انت بتعرف كم سرعة قطار؟ 320 كيلومتر بالساعة. وانت بتعرف انه ما راح اركبه؟ بس انا راح ادخل معك. لا. Let's go. So طريق 5 دقائق لحتى نوصل، ف let's go. يلا bye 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 bye. وصلنا على فيراري World. كثير كثير متحمسين، كثير مبسوطين. ليش؟ لانه اول مرة بنجي لهون انا ولين ومصطفى. كثير مغامرات حابة اجربها، مع انه ما اتوقع اجربها كلهم لاني بخاف. طبعا لين خوفة ما رح تركب القطار، بس مين المبسوط اكثر شيء؟ وينه؟ شو عم تدور على انا ساعتك؟ مبسوط، لا كنت بدور على سعادتي وين؟ جماعة الخير، حرفيا تكون اجمل مغامرة ممكن اسويها بحياتي. وما تنسوا تشتركوا بالقناة قبل ما نروح على القطار. So اول شيء رح نعمله انه فتحنا ال map ورح نشوف وين بدنا نروح. اذا دخلتوا بتفاصيل ال map بتلاقوا ما بتضيعوا من كثر ما في اشياء تعملها. فيلا نروح نشوف شو الفعاليات جوا. Guys، عندنا هون لانا ومصطفى ولولو. Hi لولو. Okay guys، هذا هو القطار. تخيلوا كل هذا كل هذا كل هاي اللفات حيطلعوا عليها لانا ولولو ومصطفى. عشان لا لا حلو حلو، ارجع لورا بس. حلو حلو حلو. ضحكتي لانا، شفتي ليش ما انتبهت؟ هون مصطفى ولانا. اللعبة كثير حلوة بس نانا ضغط، ما بعرف ليش. ليش بترجعي تلعبي طيب؟ دخلي بهذيك اللعبة، ليش عم تلعبي بهاي؟ هي بتحب المغامرات. okay guys، وبعد ما هلا خلصوا هن الاثنين الالعاب الخطيرة، انا ما دخلني، هي حرام كثير دايخه على الاخر، متضايقة وحاسه حالي رح استفرغ، بس جوعانة، بس رايحين ناكل. okay guys، هيك بنكون خلصنا فعالية اليوم ب Ferrari World. كيفك؟ شو اخبارك؟ كيف الالعاب؟ والله الحمد لله بخير، الالعاب كانت جدا جميلة ومستني، عندي احساس انه فعالية بكره رح تكون احلى من فعاليات اليوم. الصراحة انا كثير متحمسة لبكرة، والله والله كثير متحمسة لبكرة، شوية تسريب. وكثير رح ننبسط. هلا صرنا بثاني يوم للمفاجأة تبعت مصطفى، بس للأسف مصطفى اليوم ما رح يتفاجأ، لأنه في حدا ببلش اسمه بحرف اللانا قال لنا إنه اليوم رايحين على Yas Water Park. صحيح أنا كانت مفاجأة يعني، ولكن كانت مفاجأة جدا جميلة ورائعة. فهلا رايحين مغامرات وألعاب كثير حلوة، حنحط لكم لقطات. ready؟ يلا. 1 2 3. so نحن كثير متحمسين لحتى نجي على الزحاليط الكبيرة هاي، بس مصطفى ما بعرف شو عم يسوي. يا الله مصطفى تعال هون. okay guys، اللي عم يصير انه باغلب الالعاب عم يمنعونا نصور، فاللي عم نقدر نصوره عم نصوره، وفي صوره نحن عم نحاول من كل مكان ناخذ صوره تصورناها، يعني مثلا Ferrari World امبارح اخذنا okay اخذنا صورتين، اليوم تصورنا صوره، هلا نحن بالقطار صورونا وحده، فرايحين ناخذ حلوة مرة رح ناخذ كيف انا عامله. تمام. Where are you? okay guys، نحن هلا باليوم الثالث، بس قبل ما نعمل check out حبينا نفرجيكم الغرفة، نعمل لكم tour سريع. جاهزين؟ تعال. طبعا في ثلاث غرف، بس هاي غرفتنا انا ولين. نحن special يعني. نحن بالمناسبة هاي احلى غرفة. تفضلوا تفضلوا. so اول ما تدخلوا على طرفكم اليمين بتلاقوا حمام، حمام للضيوف، يعني بتعرفوا نحن عندنا كثير ضيوف. fan تادا، بس خلص خلصنا. بعدين في ممر ندور لدرجة انه بنلف حالنا ثلاث مرات ولسه ما خلص. في مراية. hi again مصطفى. hi. لا مش مبين. okay. الصالة فيكم تقولوا. so نحن عندنا غرفة الفندق 1 bedroom، 1 bedroom يعني بيت تيجي هي ديلوكس، فيها صالة وفيها غرفة. هاي الصالة طبعا ما قعدنا فيها من أول ما جينا، بس ماما قعدت فيها صراحة. وفي هون بلكونة بنرجعها بس نخلص لكم باقي ال tour مشان نورجيكم ال view. تعالوا استني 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 استني، لازم نعمل حركات. أهلا وسهلا فيكم بغرفتنا. تفضل تفضل. من على يميننا هون الحمام. أول ما جينا لهون قلت لها لا نحن بالحمام عن نفسي الصراحة. so بيجي الحمام واسع جدا، في هون shower وفي هون shower وفي هون بس خلصتوا هون بتغسلوا، نعمل make up. مثل hi، حطوا like واشتركوا بالقناة، فعلوا زر الجرس، ويلا نطلع على البلكونة. يلا يلا الواجهة الخامسة يمكن 1 2. أشرقت وأنورت. wow. وهون مجهزين لبسنا بعيد عن هالمكان لأنه احنا لسه بنطلع بعد شوي. يلا نورجيكم البلكونة. كان جو مشمس جدا لدرجة إنه أنا ولين امبارح احترقنا. okay، والجهة الثانية هي إطلالتها تحتنا paddle. wow. على فكرة هون Ferrari World، شوفوا سوي zoom. ننتقل لل view الثالث. ال view الثالث ترى يطل على مدرج واشياء كثير بابو ظبي، معالم سياحية جدا جميلة. شوفوا ورجيهم، تعال فوت. يلا نعمل transition سريع مشان نغير لبسنا ونطلع للفعالية اللي بعدها. ready؟ 1 2 3. وهيك بنكون جهزنا لثالث مغامرة. وهلا مصطفى هون، تعال معنا لحتى نشرح لك أكثر على اللي رح يصير اليوم. okay so معنا هون مصطفى، وهلا حابين نقول له لوين رايحين. جاهز؟ يلا لوين بسرعة؟ المغامرة الأخيرة. okay. آخر يوم إلنا بأبو ظبي. يلا. 1 2 3. Warner Brothers. كذاب. Let's go. فجاهز؟ Yes اكيد. اخر يوم. اخر يوم. خلصنا. Okay guys، ولا احنا فايتين لجوا انا ولانا ولين، اخذنا التذاكر تبعت العيد ولا بدنا نفوت؟ Hello. Hello. Guys هلا بدنا نبلش فعاليات. متحمسة متحمسة كثير. Guys داخلين على لعبة هي اسمها، هي لعبة الجوكر، بس لسه ما بيعرف شو رح يصير هون وانا بعرف. Okay شوفوا الشاشات اللي حوالينا، بحاول اصور لكم قبل ما نبدا مشان تشوفوا وتشاركونا. سكر الباب. My next performance. But you stooges are missing. I want to go inside. I give you money. Money is not working in my house. في درج بدنا نطلع. شوف قديش طول مصطفى. لا هي انا، هي انا. هلا دورنا نطلع نشوف مين اسرع منكم. يلا okay فاز فهمت. Okay داخلين هلا على القطار السريع. ليه رح نركب بعد؟ تخيلوا هلا تطلع عم تبكي. داخلين على القطار، قطار الوداع بدنا نسميه. كثير سهل. هلا هو سهل سهل. لدرجة انه لين داخلة معنا. لين فايتة معنا و plus انه لين لحالها وانا بنقعد قدام. صورة العيد ميلاد. With her only. يلا take picture. Oh sorry. I don't see you. Okay guys، شكل هيك بكون خلص 3 ايام، خلصت الرحلة. وصلنا الخاتم وانا كثير انبسطت يا جماعة. لا مو رح تشوفون، رح نحط لكم الصور كلنا بعد هاي اللقطة، بس نحن طبعناهم مشان نخليهم ذكرى عنا للسنوات القادمة، مشان نورجيهم لأولاد مصطفى. يلا. لا مصطفى بده عن 5 سنين لقدام. يلا ليش 5 سنين؟ المهم نهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعطونا like، اشتركوا بالقناة، وتفعلوا الجرس، وتضيفونا على مواقع التواصل الاجتماعي اللي هن انستغرام، تيك توك، سناب شات، فيسبوك. كلكم خلاص بس بنحبكم كثير و happy birthday مصطفى. Okay guys، مثل ما شايفين جينا نتعشى وجينا على مطعم مكسيكي لحتى ندوق مصطفى الاكل المكسيكي. Happy birthday.